هاد الأيام والكلام اللي رائج على دنيا باطمة على الصفحات الإعلامية أو الصفحات الإلكترونية وبالخصوص على الانستغرام. خرجات شوف تيفي كتقول شي كلام اللي صدم دنيا باطمة والمتتبعين ديالها بعد ما طلبات دنيا باطمة السماحة من المتتبعين ديالها لأنها عادي تغيب عليهم لفترة. ناضت شوف تيفي ونزلات أنه دنيا باطمة كلات العصا وكلات جوج كروشيات زعما هما واحد جوج بنيات وطاحوا ليها واحد جوج سنات ديالها. ايوا من بعد بدا عليها القيل والقال وكاين الكثير اللي ضامن مع دنيا وقال لا ما خاص شوف تيفي تدخل ليها في الصحه ديالها وتقول علاش الدابزات علاش، ولكن راه دنيا باطمه هي اللي كتبقى تعنت عليهم. وغير مؤخرا كان طرح عليها شوف واحد من المنابر ديال هذا الاعلاميه كان شوف تيفي وسولها وتقول ليه واش كتصحاب لك راسك زعما انت قافز وانت واعر وكتقمعهم يعني حتى الشكايه اللي كانت دارت بواحد الصحفيه ايضا اللي كانت بغات تدخلها للسجن وبزاف ديال يعني ديال الاحداث اللي كانت وقعات ما بينها وبين شو تيفي. لهذا السبب هي يعني حاقده عليها واي حاجه كتنزلها عليها اول باول. بحال مثلا كتقول انه كانت سهرانه وراه تم الضرب ديالها وكتحدى دنيا باطمه وكتقول لها خرجي ورينا الوجه ديالك. دنيا باطمه نزلت واحد الفيديو قديم كيف ما كتعرفوا كاملين داك الفيديو كلشي الناس عرفاته وكتبات انه هذا الفيديو قديم كنتسناو تنزلي شي حاجه اللي هي جديده. دنيا باطمه تاني تفاعلات مع الموضوع وخلات حتى دازت واحد المده ديال 3 ايام او 4 ايام هكاك ونزلات واحد الفيديو هكا كتهضر وهو بس على سناب يعني عن طريق سناب. ورغم ذلك بانوا اللكمات عندها في العين وبانت انه السنه ديالها او جوج سنينات زايدين في الطول. لو ما وقفوش هنا ومشاو لها حتى لعند واحد الدكتور ديال الاسنان طبيب اسنان وبداو كيسولوا على داك لا فيديو وقال لهم هاد السنات ملي مركبه دنيا باطمه فهما جداد وطوال على الفم اللي عندها. يعني هنايا كيوضحوا للرأي العام انه فعلا دنيا باطمه راه كلات العصا ومن عند من لانه بزاف ديال الكومونتير اللي جاو كيقولوا من عند الاخت ديال هذا اللي مصاحبه مع دنيا باطمه والام ديالو هما اللي ما بغاوهاش انه تبقى معاه وكيقولوا لها عطيه اتساع وهما اللي شدوها وزرقوا ليها عينها وطيحوا ليها سنانها. هنا دنيا باطمه كتخرج وكتجاوبهم وكترجع للعاده القديمه ديالها ديال حمزه مون بيبي اللي كانت ديك الايام كتخرج تجاوب عن طريق الحساب ديال حمزه مون بيبي. ما كتغاضاش على اي واقعه وقعات بل بالعكس الحاجه اللي ما كتكون ما وقعاش ما كتخرج تجاوب عليها بحال الحاجه اللي كتكون واقعه فعلا كتخرج وكتوضح. ولا عقلتوا على السيده اللي كانت طلعات ونتفاتها في الكباري وكانت بالضبط رانيا صاحبه ميسي الحشحش. كانت السوشيال ميديا كامله كتقول انه دنيا باطمه تنتفات وبهذوك الفيديوهات داروا بوم مع السوشيال ميديا وكل شي شافهم. ورغم ذلك مع صباح طلعت دنيا باطمه على ستوري وكتقول لا راه هذيك غير فان وطلعات بغات عنقني وبغات تبوسني ومع ديك المعزه ديالها اجات بغات تعنقني وشدوها السيكوريتي او البوديغارد ديالها. هنا تاني الكثير اللي صدق انه دنيا باطمه لا راه ما طلعت حتى شي وحده بغات تنتفها ولكن ماشي فيديو ديال واحد الفان ولا جوج ولا ثلاثه وانما راه ما يزيد عن 100 فيديو اللي الناس اللي كانوا كيصوروها او اكثر وعلى غفله طلعت السيده نتفاتها. ورغم ذلك طلعت كتكذب بحال دابا حاليا شوف تيفي بعد نشرات هذا الفيديو الناس كاملين كيقولوا لا راه ما يمكنش لا كيفاش علاش بيوقع عليها لا راه ممكن لانه السيده الاماكن اللي كتمشي ليهم راه ممكن اي حاجه توقع عليها تما. الناس كتقعد وسط الشيشه وسط القراعي ديال
الخمر اشكال وانواع، يعني راه كيفقد السيطره. اي واحد ما كيبقاش يعقل اشنو كيدير، كيضرب، كيتاف، ما نعرف شنو كيدير، ما عادش يجيب الخبر راسو. وزياده على الاخبار الرائجه على انه مخدرات كتكون تما من غير يعني شرب الخمر او شيء بحال هذا القبيل. هادشي هو اللي كيزيد ياكد يعني الجمهور بعد ما كتخرج دنيا باطمه زعما وكتبغي تنفي الخبر وكتقول لا راه ما كاين والو، لا راه ما وقع والو، شوف تيفي علاش كتكذبي، انا غادي نقاضيك، انا غادي ندير لك. وهما كيخرجوا كيقولوا حنا كنتسناوك المجتهده تخرجي بلايف. هي خرجات بهكاك وعلى سلاب، ولكن رغم ذلك بان الضرب على الوجه ديالها، بانوا سنان طوال ماشي بحال السنان الاخرين وباقيين جداد. هادشي كامل كاينين فيديوهات موثقه على الانستغرام. وشوف تيفي حالفه يعني ما عادش تفرق على دنيا باطمه، بل كتقول اين نقد دنيا باطمه، علاش القضيه ديالها لحد الان باقي ما تحسمات، وعلاش باقي ما دخلاتش للسجن، وخرجات حتى للشارع وكتسول الرأي العام اشنو واقع في القضيه ديال دنيا باطمه، علاش ما دخلاتش تقضي العقوبه ديالها بحالها بحال باقي بحال باقي يعني اللي عليهم اي ذنب او اللي عليهم اي محاسبه قانونيه خاص يدخلوا يقضيوا هذيك العقوبه اللي عليهم.